السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم في فيديو جديد من النوبية تولز. هنستعرض النهاردة بلاور من شركة توتال 800 واط. ده بيشتغل بلاور وبيجي معاه ملحقات زي المكنسة كده، حاجات بتاعة المكنسة، حاجة قوية جدا. نجربها مع بعض. ده خرطوم الشفط، ده البلاور بتاعنا. دي الملحقات بتاعته اللي بتيجي معاه. طبعا البلاورات كلها معظمها يعني شفط وطرد، بس البلاور ده قوي جدا في الاستخدام وفي الشفط بتاعه. البلاور 800 واط، حاجة كبيرة كده بسم الله ما شاء الله. ده شغل قوي شوية. اقدر ان انا اشغله في سرعات، في 6 سرعات. يعني هنا في 6 سرعات اتحكم فيهم من هنا، ودي السرعات بتاعته، وده الزرار التشغيل، وده زرار لو انا عايز اثبت البلاور بتاعي. بضغط كده بيرجع تاني، اضغط اثبت. بيجي معاه ديت عشان خاطر طرد الهواء. تمام. بيجي بقى بعد كده انا عايز اشغله شفط، بحوله من هنا وبركب بقى سواء الخرطوم بتاعي او بركب القطعة الصغيرة ديت. اقدر ان انا اشتغل بيها شفط القطعة دي في الاماكن الضيقة. دي معدة كويسة جدا، حاجة كده للبيت، للمزرعة، المصنع، من شركة توتال. طبعا احنا كنا استعرضنا قبل كده الحاجات اللي هي الصغيرة، الحاجات اللي بتشتغل ببطارية. دي خامة ممتازة جدا وسعرها في المتناول. تنفع في أي مكان وأي استخدام، من شركة توتال 800 واط. وأشوفكم إن شاء الله في فيديو تاني من النوبية تولز.